السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد ووصفات من مطبخ كوثر الصديقي. كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال. اليوم غادي نقترح عليكم واحد صدقه عملتها صديقه ديالنا، الوالد ديالها الله يرحمه. غادي نديروها خارج الطبيعة ان شاء الله. خليكم على الفيديو فرجه ممتعة. انا اول حاجة صوبت هاد الكيكه ديال الشوكولا، درتها ب crème pâtissière ودانون كراميل و chocolat blanc، وزوقتها بشوكولا كما كتلاحظوا. زينتها بالشوكولا ديال الطاي tartelette. درت اللوز مهرمش من الفوق، وكنتبع هكا في الجوانب باش يعطي لي هذاك داك سينتا ديال الشوكولا. صافي دابا غادي نمشي نوجد راسي باش نمشي ان شاء الله لواحد البلاصة زوينة فيها الطبيعة، فيها الورد، منها نتنفسو نستنشقوا الهواء الطلق. خليكم على الفيديو فرجه ممتعة. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديال الشوكولا بنكهه الكراميل. كنتبع السينتا بهذاك اللوز concassé، وزوقتها بشوية بال pistache في الوسط ديال الكيك. ما كانش عندي الوقت، كنت بغيت نعمل لها شي حاجة كتخمر هكا بريوش ولا شي حاجة، ما كانش عندي الوقت، كنت خارج ضد الدار، كانت عندي سيتا. صافي جيت صوبت هذه دغيا وديتها لها. بالنسبة لهاد البلاصة كتواجد في الاسكيرول، الخرجه ديال الروضة اللي كدير الفرماسيه. بلاصة واعرة بزاف، وحتى الهواء ديالها نقي، وفيها هاد الورود وكلشي. جبنا وليداتنا، كل مرة جابت وليدات ديالها. هي مسكينه اكدت لينا نجيبو وليداتنا باش لهاد الصدقة، باش يلعبوا باش يبدلوا الجو. انا كنصور لكم البلاصة كيف دايرة، راه كبيرة بزاف. انا ما صورت لكمش فين جالسين احتراما على هذوك النساء. صورت لكم غير فين البلاصة اللي كتكون. هنايا كان باركي، هنا فين يلعبوا، هنايا كاين فين غادي يلعبوا ال football، وتما فين كتباركيو السيارة كما كتلاحظوا. وتلاقيت مع les fans ديالي، الحمد لله، قالوا لي داكشي كيعجبنا، داكشي اللي كتحطي فرحني بزاف بزاف. زادت النفسية ديالي، ارتاحت بزاف الحمد لله. وهنايا صورت لكم الطريق اللي كدير هاد البلاصة، ارض الله واسعة بزاف الحمد لله. وشوفوا هاد الخضوريه وهاد البلاصة، لازم كيستنشق هاد الهواء الطلق، كيرتاح نفسيا بزاف. ودارت لينا اللبينه، عطاونا اللبينه وحطوا لينا القصعه ديال الطعام بالدجاج المحمر والتفايه ديال البصله. وهنايا الروا اللي بغى يزيد يدير الروا، جا تبارك الله عليه بنين ما شاء الله، الله يعطيها الصحة والله يرحمه ويوسع عليه الوالد ديالها، ويرحم جميع موتانا المسلمين والمسلمات. وهنايا دارت لنا ال goûter، هي اللي صاوبت الحلوة تبارك الله عليها. درت الملوزه ديال الكركاع، درت حلوة التمر، الصابلي، الكعب الغزال، درت المحنشه ديال الكاوكاو. هنايا الكيكات حتى هذيك جات واعرة بالشوكولا، درتها واحد الصديقة ديالنا. والحرشه كذلك جات حتى هي واعرة تبارك الله عليها، تبارك الله عليهم، تبارك الله عليهم كاملين. هنايا صافي كبوا لينا اتاي، وكما كتلاحظوا الصابلي والحلوه ديال التمر وهذيك الملوزه والكعب غزال كذلك جاو واعرين واعرين. راه كتصاوب للناس اللي بغات شي حاجة تهضر. وهنايا كنكمل لكم هذا الفيديو، كنتمنى يعجبكم، وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد. الى فيديو اخر ان شاء الله.